بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الخالق الباري، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان القاضي الأكبر، سبحان الخالق الباري، سبحان القادر المقتدر، سبحان الله العظيم وبحمده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل نعمة، وأسأل الله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر، وأستغفر الله من كل ذنب. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الخالق الباري، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان القاضي الأكبر، سبحان الخالق الباري، سبحان القادر المقتدر، سبحان الله العظيم وبحمده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل نعمة، وأسأل الله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر، وأستغفر الله من كل ذنب. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الخالق الباري، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان القاضي الأكبر، سبحان الخالق الباري، سبحان القادر المقتدر، سبحان الله العظيم وبحمده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل نعمة، وأسأل الله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر، وأستغفر الله من كل ذنب. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الخالق الباري، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان القاضي الأكبر، سبحان الخالق الباري، سبحان القادر المقتدر، سبحان الله العظيم وبحمده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل نعمة، وأسأل الله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر، وأستغفر الله من كل ذنب. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الخالق الباري، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان القاضي الأكبر، سبحان الخالق الباري، سبحان القادر المقتدر، سبحان الله العظيم وبحمده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل نعمة وأسأل الله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر وأستغفر الله من كل ذنب بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الخالق الباري سبحان الله العظيم وبحمده سبحان القاضي الأكبر سبحان الخالق الباري سبحان القادر المقتدر سبحان الله العظيم وبحمده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل نعمة وأسأل الله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر وأستغفر الله من كل ذنب بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الخالق الباري سبحان الله العظيم وبحمده سبحان القاضي الأكبر سبحان الخالق الباري سبحان القادر المقتدر سبحان الله العظيم وبحمده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل نعمة وأسأل الله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر وأستغفر الله من كل ذنب بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الخالق الباري سبحان الله العظيم وبحمده سبحان القاضي الأكبر سبحان الخالق الباري سبحان القادر المقتدر سبحان الله العظيم وبحمده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل نعمة وأسأل الله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر وأستغفر الله من كل ذنب